Bonjour bonjour كيف دايرين لاباس عليكم j'espère que vous allez bien كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشوفوني dans cette nouvelle vidéo. Alors la vidéo ديال اليوم هي consacrée pour un cours de langue اللي مهم بزاف بالنسبه لي بروميير اني بكالوريا في الامتحان الجهوي واللي هو les registres littéraires ou bien les tonalités. شنو هما لي ريجستر ليتيرير وشحال عندنا من نوع وشنو هما الانواع اللي عندنا في لي زوفر ثلاثه بهم. هادشي اللي غنشوفو ان شاء الله اليوم دون سيت فيديو. قبل ما نبداو الا مازال كنتي جديد ومازال ما اشتركتيش اشترك في القناه وفعل الجرس باش يوصلك كل جديد وما تنساش تخلي لي ان لايك باش هكذا نزيد نخدم ونعطي اكثر واكثر. الوغ لي ريجستر ليتيرير كما كنعرفوا كاينين بزاف اللي مهمين او اللي معروفين بزاف اللي هما 8 اللي غادي نشوفوا ان شاء الله اليوم. اول ريجستر اللي هو لو ريجستر كوميك. لو ريجستر كوميك اللي qui consiste à faire rire les gens ou bien de faire sourire les gens. يعني هو واحد الريجستر اللي غني عن التعريف وموضح راسو غير من الاسم ديالو اللي هو واحد لو ريجستر ديال الضحك اللي كيخلي الناس اولا لي سبيكتاتور او بيان لو ليكتور لي ليكتور يضحكوا ملي كيكونوا كيقراو هذاك النص اولا كيشوفوا هذيك الحاجه. يعني هو يقدر يكون فيه هذاك الضحك مختلف الانواع. يقدر يكون هذاك الضحك ديال كلمات، يعني يكونوا كلمات كيضحكوا، يكونوا دي جيست، يكونوا دي سيتوياسيون، يكونوا بزاف ديال الحوايج. يعني ماشي ضروري يكون حاجه وحده، يعني يقدر يكون داك الضحك بشتى الانواع ديالو. هذا بالنسبه للريجستر كوميك. الريجستر الثاني اللي هو الريجستر ايرونيك. Le registre ironique, il consiste à faire rire le lecteur tout en se moquant de quelqu'un ou bien de quelque chose. يعني هو c'est un registre. j'espère يكون هادشي كيبان لكم. المهم انا كنحاول. هو واحد لو ريجستر اللي كيضحك حتى هو. لو ريجستر ايرونيك واحد لو ريجستر كيضحك ولكن كيضحك بطريقه سخريه. يعني كاين اختلاف بينه وبين لو ريجستر كوميك. هما بزوجهم كيضحكوا ولكن هذا كيضحك من اجل الضحك وهذا كيضحك من اجل السخريه. يعني كيسخر من واحد الحاجه او يسخر من واحد الشيء مي دون فاسون سوريونت او بيان دون فاسون كوميك. هو لو ريجستر ايرونيك. بالنسبة للتروازيام registre اللي هو le registre satirique. Le registre satirique consiste à critiquer les défauts d'un individu en se moquant. يعني هو واحد le registre qui consiste à critiquer. دائما نردوا البال وحفظوا هاد le registre راهم ساهلين. Le registre satirique il consiste à faire ou bien à critiquer des personnages ou bien des individus. يعني la critique هي النقد. كينقد لينا لي ديفو، يعني المساوئ او السلبيات او الحوايج الخايبين في هذاك لانديفيدو اون سو موكون من يعني بواحد الطريقه ساخره. لو ريجستر باتيتيك. لو كاتريام ريجستر اللي هو لو ريجستر باتيتيك. باتيتيك جايه عندنا كلمه باتيتيك من لابيتي. لابيتي هي لابيتي الشفقة. كنقلب عليها الشفقة. Il consiste à toucher les sentiments du lecteur par la raconte des souffrances d'un personnage pour susciter sa pitié. يعني كتعاود لينا او لا consiste à toucher يعني كتقيس لينا لي سنتيمون ديال هذاك لي ليكتور اللي كيقراو ديال هذوك لي ليكتور باش ملي كنكونوا كنعاودوا ليهم. يعني لو ريجستر باتيتيك كتكون فيه كنكونوا كنعاودوا فيه واحد العذاب او واحد لا سوفرانس ديال واحد لي بيرسوناج. وبهذيك الطريقه اللي كنعاودوا بها كنقلبوا على ان لي ليكتور يحسوا بالشفقه تجاه هذوك لي بيرسوناج اللي كنعاودوا عليهم. فهمتوا؟ جيسبر يكون الشرح واضح. يعني كنكون فيه كنكونوا كنعاودوا فيه داكشي اللي داز على واحد لي بيرسوناج اللي كيكون خايب، كنعاودوا لهم العذاب ديالهم، داكشي اللي داز عليهم لا دولور، داكشي باش يحسوا. كنحاولوا اننا نقلبوا على لابيتي ديال لي ليكتور اونفير هذاك التعويض ديالنا بديك الطريقه. يعني كنقلبوا على الشفقه ديال لي ليكتور تجاه هذوك لي بيرسوناج اللي كنعاودوا عليهم.
دائما نربطوا لا باتيتيك ببيتي. بيتي هي الشفقة. Le cinquième registre, le registre merveilleux. Le registre merveilleux se caractérise par le mélange entre la réalité. ما عرفتش هذا واش كيبان لكم باتيتيك، لازم نحضر شويه باش تشوفوا هنايا. Le registre merveilleux se caractérise par le mélange entre la réalité et l'imagination. يعني لو ريجستر ميرفيو كيكون عندنا فيه خلط ما بين لا رياليتي اللي هي الواقع اي ليماجيناسيون، يعني فيه خلط ما بين الواقع والخيال. هو عكس ديال لو ريجستر السادس اللي هو لو ريجستر فانتاستيك، واللي كيكونسيستي ولا كيراكونتي لينا غير ليماجيناسيون كو ديماجيناسيون. يعني هذا كيكون فيه فانتاستيك كيكون فيه ليماجينير، تو سكي ايماجينير تو سكي اكستراوردينير خارق للعاده، و لو ريجستر ميرفيو كيكون عندنا فيه شويه د الرياليتي وشويه ديال ليماجيناسيون. كيبقى لنا لو سيتيام ريجستر اللي هو لو ريجستر ليريك. لو ريجستر ليريك هنا كيكون عندنا لوتور اكسبريم دي زيتا دام، ces états d'âme comme la joie, le regret envers une femme ou bien un pays كيف ما بيكون. يعني هنايا لو ريجستر ليريك كيكونسيستي لينا ولا كيخلي لنا لوتور اللي كيكون كيعاود او اللي كيكون كاتب كيعطينا دوك لي زيموسيون ديالو، يا اما كتكون فرحه او لا كيكون روغري، كيكون كيعاود لينا على شي حوايج دازو في الحياه ديالو، كو سوا كيقول لكم فرح او لا قرح او لا كيف ما بتكون ديك الحاجه اونفير واحد، اما اون فام يعني كيعاود على واحد المراه كانت في حياته من قبل، او لا واحد البلد ديالو او لا شي حاجه دازت في حياته كيعاود عليها. وهنا بيان سور غادي تفكروا لينا لا بوط ا ميرفي ولا غادي نرجع نتكلم لكم عليه tout de suite. كيبقى لنا لو ديرني ريجستر اللي هو لو ريجستر tragique. Le registre tragique qui consiste à montrer des personnages qui se vouaient au malheureux ou bien au malheur par le destin et par la fatalité. Et ce registre-là se termine toujours par la mort des héros ou bien des héros ou bien des personnages principaux. يعني هاد لو ريجستر تراجيك كتكون لنا فيه التراجيديا بزاف واللي هي الحزن والمأساة او الدراما، يكون درامي بزاف يعني كيكون فيه الحزن بزاف، وكيكون دائما فيه في الاخر ديالو في الاخر ديال ديك ليستوار هذيك الروايه كيكون عندنا الموت ديال البطل او البطله، وداك الموت كيكون محكوم يعني داك الشخص كيكون محكوم عليه بالموت، محكوم بهذاك لو ديستان او القدر او الحتميه ديالو، يعني كيكون محتم عليه انه يموت. هذا هو لو ريجستر تراجيك. وبالنسبه لهاد لي دو ديرني ريجستر خصكم تركزوا عليهم بزاف وتعقلوا عليهم، سورتو هاد لي دو ديرني، حيت هاد لو ريجستر ليريك هو اللي عندكم مهيمن في لا بوط ا ميرفي. بالنسبه لا بوط ا ميرفي الا سولوكم عليها في الامتحان الجهوي قالوا لكم شنو هو لو ريجستر اللي كاين في لا بوط ا ميرفي، يعني لو ريجستر دومينون، غادي تقولوا لهم تو سامبلومون لو ريجستر ليريك. جينيرالمون يعني هما يقدروا تلقاو بزاف ديال لي ريجستر في لا بوط، يعني لا بوط راه كامله كبيره، ولكن قال لكم جينيرالمون شنو هو لو ريجستر دومينون اللي هو مهيمن على لوفر كامله. غتقول لهم لو ريجستر ليريك اللي عطاكم اون جوستيفيكاسيون، غادي نقولوا لهم parce que l'auteur exprime ses états d'âme envers son enfance ou bien envers sa pays ou bien المدينه ديال فاس جينيرالمون. يعني هو كان كيعاود لينا هذاك الفرحه اللي كانت عنده وهذاك كاع لي سنتيمون اللي كان كيحس بهم فاش كان اونفون، فاش كانت عنده 6 سنين، وكيعاود لينا بزاف ديال الحوايج في الطفوله ديالو. مهم بزاف الحوايج متنوعين. المهم لو ريجستر اللي مهيمن بزاف في لا بوط ا ميرفي هو لو ريجستر ليريك. عقلوا عليه بزاف وعقلوا عليه مزيان لو ريجستر ليريك. بالنسبه لو ريجستر تراجيك غادي نلقاوه عندنا في انتيغون بيان سور. كنكونوا عارفين انه من البدايه ديال لو رومان كنكونوا عارفين انه في الاخر غادي تموت انتيغون. وبالنسبه لانتيغون راه لو ريجستر تراجيك هو اللي مهيمن او هو اللي سائد في لوفر كامله. يعني الا سولوكم على اش من ريجستر كاين عندكم في انتيغون غتقول لهم لو ريجستر تراجيك. وبالنسبه لو ديرني جور دان كونداني حتى هو راه فيه لو ريجستر تراجيك، حتى هو فيه لا كونداناسيون ديال هذاك
لو بريزونيي ديال هذاك لو كوندامي امور. يعني هاد لي دو ريجيستر الاخرانيين مهمين بزاف وهما اللي غادي تكونوا الا طرحت عليكم لا كاستيون تقدروا تجاوبوا بهم. هاد لي زوطر ريجيستر تقدروا تستعنوا بهم حتى هم بيان سور تاخذوهم في بالكم غادي ينفعوكم من هنا لقدام. تقدروا يكون منهم دي ريجيستر في هاد لي زوفر نيت يعني كاينين بزاف. يعني كيف قلت لكم ما نقدروش نقولوا ان لو ريجيستر ليريك هو اللي كاين بوحدو في لابواط او لو ريجيستر تراجيك هو اللي كاين بوحدو. كنقول لكم لي ريجيستر اللي مهيمنين كنقولوا كنعاودها اللي مهيمنين او اللي سائدين في النص او لا في لو رومون جينيرالمون. مي سا نونبيش با انه يقدر يكون واحد من هادو في شي سيتوياسيون دوني و بيان في واحد لو باراغراف تكون محطوطه لكم نقول لكم في هاد الجمله بالضبط اولا في هاد الباراغراف بالضبط اشنو ريجيستر نقدروا نقولوا. غادي تقدروا تجبدوا هذاك الريجيستر من هذيك لا سيتوياسيون ولا من هذاك الشيء هذاك النص هذيك الفقره بالضبط اللي قدامكم. مي جينيرالمون هاد جوج هما اللي كاينين في لي 3 رومون. جيسبر يكون الشرح واضح ومفهوم وتكونوا فهمتوا واستوعبتوا لو كور. فكروني في لي كور اللي مازال ما حطيتش لكم جو كوا لي فيغور دو ستيل اي لي نيفو دو لونغ. هادشي اللي بقى ليا معاكم وبقاو ليا معاكم دي زيكزامان ريجيونو. خليو ليا عافاكم اللي عنده شي اكزامبل لوحوا ليا في الانستغرام باش ناخذهم ونحاول انني ندير عليهم دي زيكزام دي فيديو ديال التصحيح كو سوا لا بواط اونتيغون اللي بغيتو. المهم هادشي اللي كاين بالنسبه للفيديو ديال اليوم. ابوناو الا كنتو جداد وفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد وتهلاو في راسكم حتى لأي نوطخ فيديو ان شاء الله. السلام عليكم.